Donc one of the things اللي حاب نحكي عليهم برشا هو resilience. العباد اللي تعرفني يقول لك رملة عندها a lot of drive، عندها a lot of passion. اما اللي نحب نقولوا انه هال passion هذيا وهال drive هذيا مش حاجة تتولد فيك. peut-être حاجات okay تاخذهم ال parents نتاعك، تاخذهم ال entourage نتاعك، تاخذهم من العباد اللي تحتك بهم، ال role models اللي تنسجهم لحياتك معناتها من الاول. But I think انه a lot of it comes from what you feel inside، معناتها شنو الحاجة اللي انت تحب تعملها من داخل. مني انا صغيرة معناتها I was ambitious، نحب نعمل برشا حاجات، نحب نكون حاجة معناتها مفيدة للمجتمع، حاجة العباد تتذكرها. و donc ال drive ذاك ديما يجي من اني انا ديما نحب quel que soit معناتها مهما كانت الصعوبات نحاول اني نثابر، نحاول اني نشاكس، نحاول اني نحارب وما نسلمش.